بعضهم، هيدي ما بتطيق هيدي، هيدا ما بتطيق هيدي، هيدي تيابها هي باب. هيدي هي؟ ايه هي. مش هيديكي؟ لا هي. هي يومي؟ ايه. مأكدة؟ ايه. لك يا بيي بقى بنتي بعرفها يومي عادي. ايه ايه بتقلي ايه. شو باب؟ ايه يا اهلا وسهلا فيك وعيتي يا بيي. لك ليكي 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 الكتب بايديا، ليكي لك هي تاكل العلم اكل. شو شو يا باب؟ بيي شو عملتي لها لاختي؟ طلعت لفوق تصرخ عندي شغل، انا منزلتني من شغلي لهون، شو في بينك وبينها؟ يي ما إلها حق. شو ما إلها حق؟ تنزلك من شغلك. ليه ما إلها حق؟ بابي انت محامي، اذا بتوقف شغل كم حرامي بيروحوا بيسرقوا، كم حرامي بيهربوا، كم حرامي بيروحوا بيقتلوا، وكم بريء بيروح على الحبس. يا ويلي شو هالحديث؟ لك لك وقفتي لي شعرات ايدي. لك يا بيي كم مرة قلت لك ابعدي عن اختك، لك شو في بينك وبين اختك؟ ما عم بعرف شو في. انا؟ ايه انت بيي. بتقلي كل يوم خويفة. شو؟ بدي دعوسك. شو بدك دعوسي؟ احترميني بيي، قومي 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 قعدي انت وياها، قومي هلا كل نهار بدكم تبقوا سوا، لا تتصالحوا، فهمتي؟ قومي بيي يلا. شفت؟ شو في؟ شو عملتي لها؟ شو عملت لها؟ شو ليش شو عملت لها؟ عم سرعها. شو عم تسرعيها؟ شو عم تسرعيها؟ شو ماشي على البطارية؟ فل؟ فل ايه نعم. لا أنا ما تضايقت أبدا، لا عن جد. ولو يا ربوعة أنا إذا بزعل أو بتضايق دغري بخبرك، أنا ما بخبي شي عنك عن جد. إيه، ولو ربوعة. ايه okay okay اكيد اكيد انت بتحكي ربوعة ربوعة، ما تخصي بتحكي مع بنتي. ايه إيه بعدين ايه برنتونتو انت، ايه الله معك موفق. بابي شو عملت هلا؟ شو عملت بيي؟ كم مرة قلت لك حاجة حطي بايدك هالتليفون، طلعي حطي بايدك شي كتاب ادرسي يا بيي. يا بابي please. بلا بابي بلا بطيخ. لك بيي إذا بطلع وبشوفك بدل ما تحملي الكتاب حملتي لك شي cellulaire ابخ فيه. بتعرف بابا أنا ما بلومك، لأنه وقت أنت كنت بعمري إيه ما كان في cellulaire، إيه شو ما بتعرف قيمته. لل cellulaire؟ لا للحب. للحب. بنتي بتحب، بنتي بتحب يا عالم، حبة تطلع براسها. نحن ما بنعرف الحب يا بيي، ولك نحن الحب والرومانسية. اخ ما بنعرف ال cellulaire. روحي شوفي ايامنا نوقف بالدكانة 14 15 واحد قدامي واقفين ناطرين بس لناخذ هذا التليفون ابو هذا ابو قرص، وهات ليجي الخط وهات ما ليجي الخط. ولك نحن لو ما بنعرف بالرومانسية وبالحب كنت تجوزت هالوردة اللي عندي اياها. ومن الحب ما قتل. عيلي عافرت ميلي.